البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ البنات، الحمد لله. بعدا في مدينة اكادير صبات عندنا الشتيوه، اللهم لك الحمد. الصراحة امطار الخير تبارك الله في المغرب كامل، ما شاء الله. الله يعطينا على قد النفع. البنات، اول حاجة البنات، فضلا وليس امرا، اشتركوا في القناه. اللي مشتركش في القناة يشترك فيها باش وفعلوا الجرس هكا باش توصلوا بكل ما هو جديد على قناتي وقناتكم ام يوسف. تاني حاجة البنات، ما تبخلوش عليا ب like، الله يجازيكم بخير. حاولوا تبارطاجيو الفيديو وتعملوا like، ما خاسرين حتى شي حاجة البنات، فقط like غتعملوه وبارطاجيو الفيديو هكا باش تعمل فائده. راه تنتعب البنات باش نجيب لكم هكا شي حاجة مزيانه وتستافدوا منها. راه بطبيعة الحال كنجرب على راسي انا هو الاول، وعاد ديك الساعة تنحطها في القناه. ندوزو البنات لهاد الوصفة ديال اليوم. البنات، اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي خطيرة خطيرة بزاف، ما كاينش بحالها ومتداوله بزاف على مواقع التواصل الاجتماعي. فوق هاد الشيء غالي بزاف. هاد السيروم اللي غنحضر معكم اليوم هو سيروم كيف قلت لكم متداول بزاف على مواقع التواصل الاجتماعي وعلى الاعلانات، وكيتباع بواحد الثمن اللي هو شوية يعني باهظ بالنسبة لهاد الغلا دابا اللي حنا كنعيشوه حاليا، فما نقدروش نشريوه. صراحة انا بقيت كنبحث يعني حتى لقيت كيفاش طريقه التحضير ديالو، وقلت علاش لا، غادي نحطو على القناة وغادي نشاركو معكم ان شاء الله، وغادي تلقاو عليه واحد النتيجة البنات اللي هي مبهرة. انا راه جربتوها البنات، راه ما صدقتش راسي، عرفتي، راه ما نقولش لكم يعني راه كيعالج جميع مشاكل البشرة كامل، يعني اي مشكل عندك في البشرة تيعالجو هذا السيروم باذن الله سبحانه وتعالى. كيعالج حب الشباب، كيعالج البثور، التجاعيد، التصبغات، البقع البنيه، كلف قديم عنده 20 عام، اي حاجة في الوجه البنات. وكيشد البشرة، عرفتي، كيشد البشرة، الا درتي على البشرة ديالك كتحس بها تجبدات، يعني بحال درتي لها البوتوكس ولا اكثر شي حاجة اكثر من البوتوكس، بحال شديتيها ويعني وشي واحد جبدها لك هكا من جبد ديك الوجه ديالك للفوق. الصراحة البنات خطير هذا السيروم هذا. هادشي باش قلت لكم البنات، ما تبخلوش عليا، الله يجازيكم بخير. عملوا like للفيديو وبارطاجيو هكا باش تعمل فائدة. هاد السيروم منين غنصايبوها البنات؟ من العلك الصحراوي. بالحق البنات يكون العلك الصحراوي الاصيلي هاد الحمر. ها نتوما البنات نوريه لكم، شفتوه كي داير؟ راه حمر البنات، ماشي علك هكا داك. كاين واحد العلك تيتباع عند العطاره قهوي، هذا العلك ديال الصحراء اللي كيعمروا به اتاي. الصحراوه معروفين تيعمروا اتاي بالعلك وبالزعفران. هذا البنات اللي بغينا نستعملوا هذا الحمر. ها نتوما البنات، نتمنى ان شاء الله يكون باين لكم. كنشدوها البنات اول حاجة كيف قلت لكم نشريوه من بلاصة موثوقة، ما نلحقوش نشريوه عند العطار. راه كاين واحد العلك اللي قلت لكم قهوي، ولكن مني كتبغي تحضر به السيروم ما كيبداش كيتلصق وما كيديرش الرغوه. هذا اللي مزيان اللي vrai، راه مني كديروه كتبغيو تحضروا به السيروم كتحسي بالصباع ديالك هكا كيتجمعوا، كيولي كيتلصق وكيدير رغوه. الصحراوي فاش كيعمروا باتي راه تيبقاو يرجعوا هكا كيدير كشكوشه وكيدير سميتو وكيبقاو كيتلصق. هذا البنات اللي بغيناه، هاد العلك الصحراوي الاحمر فقط، هاد العنصر اللي غنحتاجو وماء مغلي، هاد الجوج اللي غنحتاجو صافي. البنات اول حاجة غادي تشدوه غديروه في Moulinex عندكم، فديك ديال العطريه، الطحان ديال العطريه، وغادي طحنوه، غادي يولي على هاد الشكل هذا. انا راه طحنته لحقاش راني كنستعملو. ها نتوما البنات كتطحنوه كيولي على الشكل، شتي تيولي غبرة، هو راه دغيا تيطحن. راه علاش حنا طحناه؟ راه تلحقوا ديروه في الماء طيب وغادي يطلق، ولكن غياخذ معكم واحد المجهود وغيقدر يبرد الماء. مع دابا حنا في فصل الشتاء يقدر يبرد الماء وهو مازال ما دابش. لهذا انا فضلت اني بحال هكا نطحنو وهكا تيجيني ساهل، une fois تنديرو في الماء المغلي صافي تيذوب بكل سهولة. شدوه ملي طحنوها البنات، ديروه بحال هكا في شي علبة ديال الكريم وسدوا عليه وبقاو فين ما بغيتو غتستعملوه. غناخذ انا شوية من هذا العلك، تقريبا نص معلقه بحال هكا، ما نكثروش بزاف باش حيت كل مرة غادي نبغيو نستعملوه، ما نخليوش عندنا هو واحد المدة وحنا دايرينه. غادي ناخذ ماء مغلي، سمحوا لي البنات الماء راه طاب ولكن راه برد، غادي نعاود نطيب الماء. كيف قلت لكم البنات راه جميع مشاكل البشرة تيعالجها، كيف اشنو بغى يكون كاع في هاد البشرة، تيكون فيها حب الشباب، تيكون فيها اثار الحبوب، تيكون فيها التجاعيد، التصبغات، الكلف، النمش. اي حاجة في البشرة تيعالج هذا العلك هذا الصحراوي. كيف قلت لكم راه يعني داير واحد الحالة في مواقع التواصل الاجتماعي وفي الاعلانات، وكيتباع بواحد الثمن اللي هو الصراحة يعني ما نقدروش نشريوه حاليا، وحنا كنعيشوا دابا هذا الغلاء هذا ديال الاسعار. لهذا علاش لا نصايبوه غير في الدار. وان شاء الله الفيديوهات الماجين غادي نحط لكم بزاف ديال الوصفات على هذا العلك الصحراوي. صافي البنات، كيف شفتوا دابا انا خديت هنا نص معلقه. ها نتوما الماء مغلي، ما يكونش بارد، يكون مغلي. انا راه غليته قبيلة، ولكن راك عرفتوا دابا مع البرد دغيا برد، يعني شعلت عليه البوطه حتى بدا تيغلي مزيان عاد غادي نضيفو. غادي نضيف غير شوية البنات، ما نكثرش بزاف. ها نتوما بارك، ها نتوما شفتوا شحال، راه غير شويه، راه ضفت انا غير هكا، غير هنا صافي، ما تضيفوش بزاف. صافي كنحركو. ها نتوما شفتوا البنات، راه كتحسوا بيه كيتلصق. ها شفتوه، شفتوه، هذا هو العلك الاصيلي، هو هذا اللي كيتلصق بحال هكا. اما هذاك اللي قهوي هذاك راه غير كديروه ما كيتلصق ما حتى شي حاجة. ها نتوما البنات صافي، وغادي نبدا، عفوا صافي غادي نحرك هادشي. باش قلت لكم انا ضروري ما تدوزوه في الطحانه، يطحن باش هكا يجي دغيا يذوب. انا راني صايبت الوصفة البارح، غادي نوريكم دابا كيفاش اللون ديالو تيبقى. راه ما كيطيرش هذاك الزيوت اللي فيه، ما كطير ما حتى شي حاجة، كتخليوه بحال هكا صافي، كتحركوه هو راه داب. ها نتوما شفتوا البنات، ولكن راه تيبدا اللون ديالو كيتبدل. ما عرفتش واش تيبان لكم مع التليفون ولا لا. انا غنوريكم اللون ديالو كيفاش ولا. انا درتو البارح البنات، سمحوا لي غادي نوريكم اللون ديالو. ها نتوما شفتوا اللون ديالو البنات، ما عرفتش واش. ها نتوما اللون ديالو راه تيولي بحال العسل. شفتوا اللون ديال العسل بحال هكاك، فاش يلاه كيبدا العسل كيطيب بحال هكاك تيولي اللون ديالو هكاك البنات. صافي وغادي نستعملوه. غادي نخلي انا دابا هذا. ها نتوما البنات، وكتشوفوا الرغوه، هو راه ضروري تيدير الرغوه، شفتوا؟ ها نتوما، واللون ديالو راه تيولي تماما بحال ديال العسل. راه خطير البنات هذا السيروم، ما نقولش لكم شحال زوين. انا راه جربته دابا اسبوع عاد حطيته لكم على القناة، عاد يعني غادي نشاركو معكم. قلت حتى نشوف الوصفة تصدق معايا، عاد ديك الساعة ان شاء الله غادي نحطها. كتاخذوا واحد القرعة بحال هذه هكا ديال السيروم ولا ديال الكولاجين، كتكون هكا فرغات عندكم اي حاجة البنات عندكم ديال كريمات ديال هاد السيروم ديال الكولاجين، ديما عودوا خليوها هكا كتحتاجوها للوصفات المنزلية. هذه دابا فاش غادي ندير انا هاد الوصفة هذه ديالي. صافي البنات، كيف كتشوفوا انايا هاد القرعة ديال الكولاجين كانت عندي، دابا راه درتو فيها. هذا غادي نخليه، عفوا حتى من الكاس لصق. هذه دابا غادي نخليه انا حتى يطلق على خاطر، خصو يبقى 24 ساعة تستعملوها البنات. نسيت ما قلتهاش لكم، 24 ساعة كتبقاو مخلينه، 24 ساعة كديروه في القرعة. هذا غادي نخليه انا حتى يطلق على خاطر، يعني حتى الغدا عاد نقادو في قرعه اخرى. كيف قلت لكم البنات صافي، من بعد ما درتوها انا في هذه القرعة عندي ديال الكولاجين، غادي نبقى ان شاء الله نستعملو بالليل. كيف قلت لكم انا راه اسبوع دابا كنستعملو. طريقه الاستعمال وهي غتوليو تاخذوا قطرات هكا. حتى بالنسبة للبنات اللي ما عندكمش بحال دابا بحال هذه القرعة، ممكن ديروه في شي قرعه بحال هكا ديال الزاج، هذه راها بلاستيك، ديروه في قرعه ديال الزاج وسدوا عليه وبقاو تستعملوه، دهنوا منه ماشي مشكل. يعني الا ما كانتش القرعة راه ماشي مشكل، الدنيا هانيه. صافي طريقه الاستعمال كنوليو ناخذ بحال هكا بضع قطرات وكندهنوه على البشرة ديالنا. كندهنوه بطبيعة الحال، البشرة كتكون نظيفة، نكونوا غسلناها مزيان بالصابون. ومنين نستعملوها البنات كيف قلت لكم بشره نظيفة، علاش نستعملوه؟ ثاني حاجة فاش نستعملوه، يعني نستعملوه بالليل، شوفوا راه كيتلصق. من نستعملوه في الليل، ما نستعملوش بالنهار وحنا كنروليو في الدار وكنشقاو ولا كنخرجوا ولا. هاد الوصفة كتبغي تستعمل حتى الليل، حتى نسالي شغالاتي وكلشي، عاد نغسل وجهي، وديك الساعات ان شاء الله نستعملو. نخليه المدة ديال ربع ساعة حتى ل 20 دقيقة صافو نغسلو. ولكن الوقيته البنات اللي غادي نستعملو ما نضحك ما نهضر ما حتى شي حاجة، ونحاول نسترخي. يعني نعطيو لراسي واحد، نعطي الوقت ديال، نعطي لراسي واحد الوقيت ما بين 15 و 20 دقيقة منين نستعملو. بطبيعة الحال ندلك الوجه ديالي للفوق، ندير نجبد الوجه ديالي للفوق، ما نجبدوش، يعني نحاول انا تندير على وجهي وانا كنهبط لتحت. كيف قلت لكم، نعطي لراسي واحد 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقه، نسترخي ونحطو على الوجه ديالي ونسترخي ونخليه. راه كتحسوا بالوجه ديالكم tenda البنات، يعني تجبد صافي. وديك الساعات نغسلو بالماء بارد او الماء دافي، بحال اللي يعجبكم، يعني ماشي مشكل في طريقه الغسل. هذه هي طريقه الاستعمال، وهذا هو السيروم البنات اللي زعما شاركت معكم اليوم. راه والله البنات غير جربوه وغتشوفوا النتيجه، يعني راه غتعجبوا في روسكم. بالنسبة للبنات اللي عندهم التجاعيد، العيالات اللي عندهم التجاعيد غيتجبد لهم الوجه، غي tenda. اللي عندها تصبغات غتحيد، اللي عندها البثور ولا حب شباب ولا عندها يعني سميتو البقع البنية ولا النمش، اي حاجة في الوجه غيعالج لكم هذا السيروم هذا. كيف قلت لكم راه خطير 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 البنات. جربوها البنات وردوا عليا الخبر في التعاليق. وكيف قلت لكم فضلا وليس امرا، الله يجازيكم بخير البنات، حاولوا تبارطاجيو القناة ديالي. انا راه كنتعب باش كنحط لكم هكا فيديوهات وكنحيد انا من وقتي، يعني مثلا نتوما الله يجازيكم بخير، يعني مجرد like و partage ماشي شي حاجة كثيره، ما تبخلوش عليا بها. واللي مشترك في القناة ديالي وكيشوفها لاول مرة يشترك فيها، راه كنحط فيها يعني اشياء الصراحة زوينة بزاف، وصفات كنجربها انا عاد كنحطها، ماشي من ولا يعني اي حاجة كان جات على راسي كنحطها. كنتمنى ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم الفيديو. يلا بسلامه البنات وتبقاو على خير.